وبناء على طلباتكم هنتكلم عن مسمار الإليتا أو الأليتا. ده كده المسمار، وده الفشر البلاستيك الخاص بيه، وفي الآخر بنقفل عليه بالصامولة المخصوصة بتاعته. حد فاهم حاجة؟ يبقى يلا بينا نشوف الفيديو مع بعضينا. مسمار الإليتا هو المسؤول عن تجميع الأخشاب زي المطابخ والمكاتب بحيث أنها تكون قابلة للفك والتركيب، شغل أيكيا يعني. دول كده أجزاء الإليتا، وعشان بقى نركبهم بنستعمل أداة مخصوصة أو جيك مخصوص لكده. القطعة دي مع الجزئية دي، الحتتين دول اسمهم أداة تركيب مسمار الإليتا. بيجي بقى مع الجيك المفتاح المخصوص ده عشان نغير مقاسات الحفر فوق أو في الجنب، وكمان بيجي معاه البونط دي، بونطة 8 مللي وبونطة 10 مللي وبونطة 15 مللي. البونطة ال8 دي عشان نحفر للكوايل، البونطة ال10 عشان الفيشر بتاع المسمار، البونطة ال15 عشان نحفر مكان للصامولة. أنا بعد إذنكم هستعمل البونط التويست الحدادي بتاعتي، برتاح لها أكتر، بونطتين 8 وبونطة 10، لكن البونطة ال15 دي مش لاقي عندي زيها، فهستعمل اللي جاية مع الجيك. هنحتاج كمان لمفك أو اتنين، يعني المفك العادي هستعمله للصامولة الكبيرة فتحاتها كبيرة، والمفك الكروس أو الفيليبس أو الزائد هستعمله لربط مسمار إليتا نفسه. في ناس بقى بتشتغل وتظبط مقاساتها باستعمال الكاليبر أو القدمة ذات الورانية، لكن أنا هقول لكم على طريقة أسهل بكتير ويمكن تكون أدق كمان. في الجزء ده في تظبيطتين، الجزء أبو 3 فتحات والجزء أبو فتحة واحدة. أبو 3 ده فيه مسطرة خلفية، ومفروض اني بظبط العيار بتاعها على نص سمك الخشب اللي هشتغل عليه. 18 مللي يبقى العيار 9 مللي، 16 مللي يبقى العيار 8 مللي، وهكذا. فانا بقى بعرف الخشب بتاعي كام وعلى اساسه احدد العيار، او اني احط علام عند نص الخشبه بالظبط باي طريقه بقى، وشرحنا منهم كتير، واظبط بقى العيار عند العلامه دي. ده الشغل البلدي اللي بيكون ساعات ادق. الجزء ابو فتحه ده بقى بظبطه على نفس ارتفاع مسمار الإليتا من غير سن البرمه، يعني جسم المسمار بس. برضو تقدر تقيس بالكاليبر مثلا وتظبط العيار، او تستعمل المسمار نفسه وتحطه مقلوب جنب المسطره وتخلي العيار فوق المسمار بكسر الملي او بملي. ده كده انسب عيار لاني شغال على ارض الواقع. كده أداة تركيب الإليتا بتاعتنا جاهزة. الجزء التاني ده بقى فيه فتحتين 8 مللي وفتحة في النص 10 مللي. فتحات دي ستاندرد وهم نفس الفتحات اللي هنا. نبدأ بقى الشغل اللي بيكون حالة من اتنين، يا بركب جنب في أرضية، يعني جنب مطبخ مثلا على الأرضية بتاعته على السوا هنا كده، أو بركب فاصل بين ضرفتين مثلا. فهنشوف إزاي هنعملها في الحالتين. احنا معلمين عند نص سمك الخشبة اللي هنشتغل عليها، بحط الجنب على الأرضية وبعمل علامة، اقلبها واحط علام تاني واوصل ما بين العلامين عشان ابقى حددت مركز الجنب على الارضيه. لازم تكون مظبوطه العلامه دي. بربط بقى الاداه بتاعتي، انا مختار ان ده يكون ظهر الخشبه وده الوش. في الظهر بركب بقى الجزء ابو فتحه واحده، بظبط الاداه عند الطرف واربط المسمار كويس. الوش الداخلي بخلي عنده الفتحه ال 15 مللي والثلاث فتحات دول من تحت. بستعمل بقى مقاسين من البونط ال 8 مللي، انا ظبطتهم على مقاس الكوايل اللي هشتغل بيها، مقاس طويل ومقاس قصير مظبوطين وموزونين. ببدأ بالبونطة الطويلة لأن الحفر هنا هيسمح لي إن الكويلة أغلبها يدخل في الخشبة، لكن في خشبة الأرضية بيكون الجزء الأصغر من الكويلة هو اللي بيدخل في الخشبة، فعشان كده بستعمل البونطة اللي عيارها أصغر. لو ما عندكش غير بونطة واحدة هتضطر تغير العلام بقى كل شوية. نبدأ بقى نحفر بالبونطة ال8 مللي في الثلاث فتحات دول ثقبين للكوايل، وده ثقب مسمار الإليتا نفسه. بعد كده بقى هحفر هنا بالبونطة ال 15 مللي. تمام كده. نعمل بقى ثقوب تانية عند الطرف التاني بالظبط. حلو. طبعا لو اللوح كبير ممكن اركب 3 أو 4 مسامير إليتا، لكن احنا هنا هنكتفي بشرح 2 فقط على الاطراف. بعد كده بقى نجيب الارضيه اللي هركب فيها الجنب والفتحات دي من جوه. طبعا الدليل ده فيه خط جانبي كده علام عشان اظبطه عند خط العلام اللي انا رسمه على خشبه الارضيه. الخطين او العلامين لازم يكونوا راكبين على بعض. الجنب بقى اللي انا حفرته هركب فيه كويلتين في الثقوب اللي في النص، وهحطهم فوق بعض واوزنهم على بعض بالظبط. وهستعمل بقى الفتحه اللي في الجزء ده في اني ادخل فيها الكويله.
واظبط الخط المرسوم مع خط العلام اللي في الجزء ابو 3 فتحات، والخشبتين يكونوا ماشيين مع بعض. هنحفر الاول بالبنطه 8 مللي. كل ما بعمل ثقب بحط فيه كويله تثبت لي الجيكه اكتر، وبعدين بقى بحفر بالبنطه ال10 مللي لثقب المنتصف. نشيل كله. تمام. نكرر بقى نفس العمليه تاني. كده خلصنا عمليه الحفر والثقب والتظبيط. نخش على التقفيل. دول فتحتين 8 مللي وفتحه 10 مللي. 10 مللي دي هدق فيها الفيشر البلاستيك. بالنسبه للفتحتين ال 8 مللي هركب فيهم كويل. ونكرر يا معلمي. في الفيشر هنيجي نربط فيه المسمار كويس. طبعا ما بنستعملش الغيره عشان يبقى قابل انه يتفك تاني. وبركب بقى الجنب في مكانه. بيدخل شحط محط بالملي والسنتوفه، وادي روس المسامير اللي هركب فيها الصاموله بحيث يكون السهم لتحت، واستعمل بقى علامه الموجب للربط وعلامه السالب للفك. التركيب على الشعره ومظبوط ظبطه معلمين. طب والله حلوه، قويه ومتينه، ممتاز. لو فرضنا بقى ان عايز اركب فاصل في النص، خليني افك الخشبه اللي ركبتها عشان هنستعملها تاني. وانتوا بقى مفكرين ان الموضوع فيه كلام كتير وكده يعني. لا، مجرد اني بختار المكان اللي عايز اركب فيه الفاصل ده، بحط علام على الارضيه عند علام النص اللي انا عامله، اشد خط باي زاويه او مسطره علام، نفس الخطوات اللي عملناها قبل كده هنكررها تاني. مفيش اي ابداع. الابداع بقى الحقيقي انك تدعم اخواتك باللايك البسيط بالنسبه ليك والمهم جدا بالنسبه لينا. وهستنى بقى تعليقك وتقول لي رايك وتقول لي كمان ايه المحتوى اللي تتمنى تشوفه عندنا قريب. الإليتا دي موجوده في الاسواق، وفي جروبنا على الفيسبوك عندنا عم مدحت بيصنعهم بنفسه وبيبيعهم كمان. وانا عن نفسي هسيب لكم الرابط بتاعها في وصف الفيديو لو عايز تبص بصه او بتحب تشتري من الاونلاين. يلا، هوصيكم بقى لايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.